السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم كاملين تكونوا على خير وبخير. شكرا شكرا لكم بزاف، والله الا كلمة شكر قليله في حقكم، لهلا يخطيكم عليا. مرحبا بالناس الجداد اللي دخلوا عندي للقناة، شكرا لكم. البنات انا غن partager معكم هنايا جوج مرات، مرة ديت الدراري للبحر ومرة ديتهم la piscine. المهم انا شركت هكا الفيديو باش هكا ما يجيش طويل. المهم بالنسبة نتوما عارفين هنايا بديت معكم المشية ديال البحر. ضروري البنات صايبت لهم كلشي في الدار، يعني ما كما تنقولوا ما كاين ما احسن الماكلة ديال الدار. درت لهم هكا ساندويتشات ديال الدار، فيهم الطون، فيهم الخضرة، فيهم الخس، فيهم خيزو، فيهم ما كنديرش غير مطيشه باش ما تطلقليش الحموضة، والفريت وهكايا شوية د la sauce، وكيجيو ساندويتشات لي زوينين. كما شفتوا ديت معايا حتى الفطور، ديت معايا هكا حليب وعندي قهيوه، ودرت الماء في الفريغو البارح، ديت الموناضه، ديت الفوطات، l'ombre، المهم اي حاجة هكا، السقاطه، شوية الزريعه، شوية الشيبس. المهم بالنسبة للدراري ضروري داكشي باش هكا يكون كلشي عندي هنايا. البنات منين وصلنا اول حاجة درناها هي فطرنا. كما شفتوا نتوما كاينه قهيوه، الحليب، المهم داكشي اللي قسم الله. فطرنا في البحر، عرفتي الجو في البحر البنات غزال تيحمق. وهنا كن partager معكم، هنا البحر مازال كان خاوي، يعني حنا مشينا في الصباح، حنا البنات 9 ديال الصباح كنا في البحر. كما كتشوفوا هنا راه الدنيا مازال شوية خاوية. مشينا بكري باش هكايا ن profiter يو النهار كامل. نتوما عارفين الدراري ضروري تبارك الله خصهم يعوموا، ما تيقنعوش من البحر. المهم ديتهم هكا دوزنا النهار كامل البنات تما في البحر. صراحة بحر زوين، ماشي زعما خايب، زوين. هو في العشية عمر بزاف، شنو نقول لكم، في العشية عمر بزاف الناس من ديك 12 للفوق تبارك الله شحال ديال الناس تكبوا عليه. المهم هنايا في العشية البنات شوفوا الغروب، شوفوا الدنيا كي زعما هنا خوا البحر. الحقيقة دوزنا وخيته زوينة ديك النهار. انتم عارفين دابا العطلة وهذه خص ضروري مرة مرة نخرجوا هكا الوليدات. وهنايا شاركت معكم عاوتاني نهار اخر ديتهم la piscine. la piscine اللي ديتهم ليها البنات هو داك المسبح الكبير، راه معروف اكبر مسبح في افريقيا. يعني من ناحية شنو نقول لكم، هنايا كنا هابطين، يلا هابطين، تصوروا البنات داكشي النظام صراحة. انا ما عمري مشيت ليه، اول مرة غنمشي ليه، ولكن زعما partagé ت معكم الحقيقة داكشي اللي كاين. هنايا هذه هي الدخلة كما كتشوفوها، وهذيك لائحة تما كاتبين فيها بان ال parasol ات فابور، الكراسة فابور، الحمام داك زعما الدوش كاين، بلاصة ديال التعبئات اللي ما عندوش تعبئة هي كاينه هنا. هنايا هاد البلاصة هادو ديال الدراري الصغار فين يلعبوا. مهم شوفوا من ناحية النظافة، من ناحية السربيه، زعما النظام واعر واعر الصراحة. بالنسبة للدخله تما كيديروا ما بين الرجال بوحديتهم، العيالات بوحديتهم، خلاص زعما هادشي. ملي كنكونوا داخلين كنخلصوا 10 دراهم هي اللي كنخلصوا بالنسبة للواحد صافي. وكنهبطوا هنايا في هاد البلاصة هادي دايرين هكا الموسيقى. هنايا هادو الحمامات كاملين، الدوشات، بغيت نقول لكم الدوشات كاينين بزاف. La piscine كاينين بزاف ديال ال piscine ات، بزاف كاين ديال الكبار، ديال الصغار، متوسطين، ديال 2 متر، ديال 4 متر، ديال الغرق. انا كنهضر لكم على الغرق، يعني كل واحد فين يقدر يعوم. هنايا كاين هنا واحد البلاصة فين مثلا اللي ما جابش معاه الماكلة كاين بلاصة ديال الماكلة تما. هنايا البلاصة ديال الموسيقى، هنا الموسيقى النهار كامل البنات ما حبستش، هنا الموسيقى النهار كامل. وهاد البلاصة فين كاينين الناس هنايا كيعطيو الكراسة فابور، بحال دابا اللي جا معطل بحال هكا بحالنا حنايا ما شديناش هاد البلايص هادو تما كيعطيونا الكراسة فابور. هنا في هاد البلاصة هادي مع ال11 pile تقريبا كيعطيونا الكراسة، باش هكا اللي ما شدش الكراسة واللي ما جاش بكري، حيت في الحقيقة اللي مشى بكري غيشد ديك البلاصة اللي فيها الكراسة وال parasol وداكشي، ولكن بحال هادو اللي كنهضر لك عليهم. ولكن اللي ما جاش بكري مثلا ضروري خصو يمشي تما كيعطيوه هما كراسة. هنا كنصور لكم البنات، شوفوا تبارك الله وصلت هنايا ديك 11 ونص 12، ديك السيدة عرفتي البشر، شنو نقول لكم، تبارك الله داك la piscine زعما داير خير في الناس وحق الله العظيم. هنا في العشية صورت لكم بعد ما خواو الناس، بعد ما مشاو، حيت هما 6 pile تيحبسوا الناس صافي ما يعاودوش، صافي اللي كان شي piscine يطلع. وهنايا حنا كنا خارجين بحالاتنا صافي 6 حبسوا الدراري. انا تما دوشت ليهم حيت كاين دوشات، كاين بزاف ديال الدوشات، كاين وسط la piscine يعني في الوسط، وعاد كاين هذوك. الدوشات اللي تيكونوا بوحديتهم اللي هي مستفين. كاين العيالات اللي بغا تدوش تمشي ناضيه، ما تمشيش للدار وتدوش، المهم كلشي ناضي. هنا كنصور لكم la piscine البنات من الفوق، زعما مع المنظر ديال الغروب. الصراحة واعر، صراحة عجبني، انا اول مرة كنمشي ليه والصراحة عجبني. هنايا الفوق ديالو كاينه واحد الجريدة تما كما كتشوفوها، هو ال gazon يعني في العشيه، وهادو كراسي كيتكراو 5 دراهم للكرسي والطبله ديالهم صافي. وكتجلس هنايا في هاد العشية هادي، كاين اللي كياكل تما، كاين اللي كيجيب الكاسكروط ديالو تما. حتى حنا براسنا جلسنا تما من بعد ما طلعنا من la piscine، جلسنا تما شربنا قهيوه. المهم تا ديك 8 ونص 9 صافي وحنايا نمشيو في حالاتنا. شوفوا البنات المنظر من الفوق كي تيبان واعر الصراحه. هاد الجو في العشية هكا وقيته هاد الغروب، كاين ماين القهوه، كاين ماين العصير، كاين ماين الزريعه، اللي بغيتو، اللي كاين اللي بغيتو، زعما الصراحة تما كلشي موجود. ودوزنا الحمد لله نهار اللي زوين. الدراري عجبهم الحال، حتى حنا في الحقيقة عجبنا الحال. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وشكرا لكم على المتابعه.